اتعلمت أول ما اشتغلت في الكارير بتاعنا إن في نوعين من الأونرز، يا إما حد بيبص على الإدارة المالية على أساس إن هي إدارة كل دورها الريكوردين أو التسجيل والتعاون مع الضرايب، يا إما حد بيبص لها على إنها هي أهم إدارة يقدر يعتمد عليها في الديسيجن ميكن أو اتخاذ القرار. ولما بدأت أراقب النوع الأول من الأونرز وأداء الشركة بتاعته، اكتشفت إن طول ما الإدارة المالية مش واخدة وضعها الطبيعي إن هي تبقى محور من محاور الديسيجن ميكن الأساسية، الأداء يا إما بيفضل ثابت ومفيهوش أي تطوير، يا إما بيقل مع الوقت. وده بيكون بسبب إن هو بيتجاهل دور الإدارة المالية دايما في البرفورمانس أناليسيز أو تحليل الأداء. مش متخيل أنت ممكن تطور البيزنس بتاعك قد إيه بإن أنت تتابع تقارير تحليل الأداء، واللي طبعا محدش في الشركة هيقدر يشتغلها لك ويطلع لك ريزلت مظبوطة غير الناس اللي عندها كل الداتا. وعشان كده أنت لازم تتأكد إن الإدارة المالية بتاعتك تكون كواليفايد، إن هي تقدر تعمل لك تقارير تحليل الأداء اللي تساعدك في إن أنت تزود أداء الشركة بتاعتك. ودي شوية تقارير أنت فعلا كصاحب بيزنس أو مسؤول عن إدارة البيزنس محتاج تشوفها قدامك باستمرار. معلش كان ضروري أبدأ الفيديو بالكلام ده بسبب إن للأسف في أصحاب شركات بتتجاهل دور المحلل المالي، وللأسف ده بسبب جهله بوظيفته والمهام المهمة اللي بيقوم بيها. الفيديو ده هنتكلم فيه باختصار عن مهام المحلل المالي، شغله عبارة عن إيه أو بيعمل إيه، وإزاي ممكن تشتغل في الكارير ده. وكمان هعلمك إزاي تعرف من القوائم المالية اللي بتقراها سليمة وما فيهاش تلاعب، يعني إنها تكون فعلا بتعكس الوضع الحقيقي للشركة. في البداية المحلل المالي وظيفته الأساسية هي recommendations، توصيات، ومساعدة الانفستورز في إنهم ياخدوا قراراتهم الاستثمارية. وممكن يكون الانفستورز دول شركات أو أفراد، وطبعا المحللين الماليين ممكن يشتغلوا في أكتر من مكان، يعني هتلاقيهم موضع ترحاب دايما في المؤسسات المالية، سواء كانت بنوك أو شركات تأمين أو شركات أوراق مالية طبعا. ده غير إن أغلب الشركات دلوقتي بتدور على المحلل المالي الشاطر اللي يساعدها في اتخاذ القرارات. ومن أهم النولج اللي لازم تكون معاك علشان تقدر تشتغل في الكارير ده وتتألق فيه هي الفاينانشال ريبورتنج والبورتفوليو مانجمنت، وكمان الفاينانسنج ميثودولوجيز. ده باختصار اللي انت محتاجه. لو محتاج تعرف معلومات اكتر عن ازاي تكون محلل مالي هسيب لك لينك في وصف الفيديو. دلوقتي خليني قبل ما اكلمك عن الريدي فلاجز والمؤشرات اللي بتقول لنا هل القوائم الماليه اللي احنا بنقراها سليمه وبتعكس الوضع الحالي للشركه، ولا القوائم دي مضروبه والمانجمنت بتعكس نتائج مش حقيقيه في الفاينانشال ستيتمنتس بتاعتها. لازم نعرف الاول ايه اللي بيخلي المانجمنت تلعب في القوائم الماليه من الاساس. بص، هو اي فرود او تلاعب ممكن يحصل لازم يتوفر له 3 أركان علشان يكون موجود. أول حاجة الأوبورتيونيتي أو الفرصة إن أنت تعمل الفرود وكمان تقدر تخبيه. ودايما المانجمنت بتكون عندها اوبورتيونيتي عالية في إنها تتلاعب في القوائم المالية بتاعتها لو كان نظام الحوكمة والرقابة في الشركة ضعيف. الركن التاني لأي فرود هو الضغط، وده هيكون موجود لو التعويضات الإدارية والمكافآت بتاعتهم مرتبطة بالأداء المالي للشركة، علشان كده يهم المانجمنت جدا إن أرقامها تطلع كويسة. الركن الثالث هو الترشيد، وده معناه إن المانجمنت تحلل نفسها الفرود علشان تنام وضميرها مرتاح. بناء على اللي قلناه دلوقتي، أي قوائم مالية حضرتك هتشوفها لازم تبقى عندك نسبة تأكد إنها فعلا بتعكس الوضع المالي للشركة وما فيهاش تلاعب. وده طبعا اللي تقدر تكشفه بالريدي فلاجز، اللي وجود أكتر من واحد فيهم بيزود احتمال إن القوائم المالية دي تكون مش بتعكس الوضع المالي الحقيقي للشركة. وتعال نشوف شوية أمثلة للريدي فلاجز. لما تلاقي شركة نسبة إعدام العملاء بتاعتها بتزيد من فترة للتانية، متهيألي حضرتك محتاج تقلق وتروح تتأكد هل الإيرادات اللي الشركة بتسجلها كل فترة إيرادات حقيقية، ولا الشركة دي تضرب فواتير مبيعات علشان تزود إيراداتها. كمان لما تلاقي رقم المخزون على أرض الواقع أقل بكتير من اللي متسجل في الدفاتر. وكمان لما تلاقي المانجمنت دايما أجريسيف في اختيار السياسات المحاسبية بتاعتها. يعني إيه الكلام ده؟ ببساطة كل ما الإدارة تكون بتختار الأكاونتنج بوليسي اللي هتساعدها تزود إيراداتها أو تقلل مصروفاتها خلال السنة المالية، نقدر نقول عليها أجريسيف. بعكس لما تكون الإدارة دايما شغالة بمبدأ الحيطة والحذر في الاعتراف بالإيرادات والمصروفات في دفاترها، وقتها بنقول عليها إدارة عندها تحفظ. خلينا أديلك مثال يوضح الفرق. الشركات اللي بتهلك كل الأصول بتاعتها أيا كان نوعها بطريقة القسط الثابت، واللي بنوزع فيها تكلفة الأصل بالتساوي على سنوات الإيراد، دي تقدر تقول عليها أجريسيف، مقارنة طبعا مع الشركات اللي بتهلك أصولها بالقسط المتناقص واللي بتحمل إهلاك عالي على السنين الأولى من الأصل. باختصار لازم تتأكد من إن القوائم المالية اللي أنت شغال عليها سليمة. لحد هنا نكون انتهينا من الفيديو ده.
ما تنساش تعمل لايك للفيديو، ده بجد بيشجعنا نكمل في نشر الفيديوهات، وشارك الفيديو مع أصحابك واشترك في القناة علشان يوصلك إشعار الفيديو جاي بإذن الله.